رواد ورائدات السينما المصرية. الأخوين لاما. يثور التساؤل دائما عن الفيلم الأول في السينما المصرية، هل هو فيلم ليلى والذي أنتجته المنتجة عزيزة أمير والذي عرض بالقاهرة في نوفمبر من العام 1927، أم فيلم قبلة في الصحراء والذي أنتجه إبراهيم وبدر لاما والذي عرض في الإسكندرية في مايو من العام 1927 قبل فيلم ليلى بحوالي 6 أشهر، بينما لم يعرض بالقاهرة إلا بعد عرض فيلم ليلى بحوالي 2 شهر، وبالتالي أصبح الفيلم الثاني في ترتيب العرض، واستحق فيلم عزيزة أمير الريادة في التوقيت. وربما كان السبب أيضا هو عدم تمتع الأخوين لاما بالجنسية المصرية في ذلك الوقت، على الرغم من حصولهما على الجنسية المصرية بعد ذلك بحكم الإقامة، وترك بصماتهما في تاريخ السينما المصرية بما قدماه من خدمات تتمثل في تأسيس استوديوهات لاما بحدائق القبة، وإنتاج نحو 30 فيلما من إخراج وتصوير إبراهيم لاما. قام بالتمثيل في الكثير منها بدر لاما. والأخوين لاما ليس من أصل فلسطيني كما يعتقد الكثيرون، وإنما من أصل سوري من جبل الدروز، وقد هاجر والدهما إلى شيلي بأمريكا الجنوبية حيث اشتغل بالتجارة، وولد هناك مطلع القرن الماضي، ثم جاء إلى الإسكندرية في العام 1926 يحملان معهما آلات التصوير السينمائية، فوجد فيها نشاطا سينمائيا شجعهما على الإقامة بها، حيث أنتج فيلمهما الأول المقتبس من الفيلم الأمريكي ابن الشيخ تمثيل رودولف فالنتينو، والذي قام بتمثيله بدر لاما. وبعد ذلك نقل نشاطهما إلى القاهرة، إلى أن انتهت حياة بدر لاما في العام 1947 على إثر إصابته بمرض مفاجئ بعد عودته من رحلة بأمريكا لاستيراد الآلات السينمائية الحديثة، بينما انتهت حياة شقيقه الأكبر إبراهيم في حادث انتحار أطلق فيه الرصاص على نفسه في العام 1953. ومجموعة أفلام الأخوين لاما تصل إلى 30 فيلما، قام بدر لاما بالتمثيل في حوالي 20 منهم، وأهم هذه الأفلام الفيلم الأول قبلة في الصحراء من تمثيل بدر لاما وإيفون جيناوي، فاجعة فوق الهرم أمام فاطمة رشدي، الضحايا لزكي رستم وبهيجة حافظ، قيس وليلى أمام أمينة رزق، ابن الصحراء أمام روحية خالد، ويسقط الحب من تمثيل إبراهيم حمودة ومديحة يسري. كما أخرج إبراهيم لاما 5 أفلام من تمثيل ابنه سمير، منها كنز السعادة والحلقة المفقودة. وقام بدر لاما بتمثيل فيلم واحد فقط من غير إنتاج شركتهما، ولم يخرجه أخوه إبراهيم، وهو فيلم رابحة أمام كوكا من إخراج نيازي مصطفى.